علاه نقول لكم بلي Gourcuff نتوما طردتوه، Gourcuff درتو كاع وسائل، كاع الصوالح درتوهم باش تطردوه. Gourcuff على بالنا بلي درتو كلش باش تطردوه. ويجي اليوم يزيد وهيب يدير لهم كيما Gourcuff ميراح. شكون اللي طرده؟ شكون اللي طرده؟ هو نتوما هاو قول بلي بالشيخ وماجر بوحنيكا. قناة الهداف هي اللي طردت Gourcuff، قناة الهداف هي اللي طردت Gourcuff. خاطر علاه ولاو جابوا لنا، قال لك جيب لنا ال CV تاعو، جيب لنا من تحسب مين بالشيخ شتو يهدر على ال CV. قلت انا بالشيخ ترينا البرازيل، ترينا الالمان، ترينا انجليز، عطى لاسبانيا المشروع كيفاش يدو coupe du monde، coupe d'Europe، في ال coupe d'Europe. مي شفت انا بوحنيكا يتكلم ويقول لهم هذا ما كان والو. انا قلت هذا اللي يقري المدربين. واحد يهدر على مدرب كبير وكي تسيبو يهدر فيه ويقول لك هذا مدرب فاشل، تما تحسب باللي هذاك اللي كان بوحنيكا كي كان يهدر على Gourcuff تحسبه باللي هو مدرب مستوى كبير. تحسب باللي بوحنيكا هو اللي خرج المدربين. ماجر كي كان يهدر يدير لهم كيما هكا. انا الطريقة تاع Gourcuff ما تعجبنيش. عاودي هاو الطريقة تاع Gourcuff ما عجبتكش يا ماجر، عاودي هاو كنت الطريقة تاعك عطيتها لالكاراس، قلت له مشي عليها ونربحوا ونقولوا باش نقولوا بالشيخ وماجر والله لا كان عندهم الحق، لو كانوا يخسروا. عاودي والله لا قلناها، والله ما نحشمو ما والو، نقولوا بدي ماجر والله لا عنده الحق. بصح هاو لا اله الا الله محمد رسول الله.